من ضمن الثمرات انك بتقوم من هنا باذن الله وانت مبسوط غصبا عنك. ينبسطون؟ اكيد يا شيخ، اكيد اكيد. الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب، الا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم، طوبى لهم وحسن مآب. تطمئن القلوب بذكر الله. الله. شوف بقول لك على معلومه يمكن انت اول مره تسمعها وممكن هم اول مره يسمعوها. شوف، اذا سمعت القرآن ولا حضرت الى صلاه ولا جلست في مجلس يذكر فيها الله وقمت وانت تحس براحه في قلبك، قول الحمد لله. تدري ليه؟ اذا انت شعرت بالقرآن وبذكر الله وبعباده الله بدأت تشعر بشيء من الطمأنينة، قول الحمد لله، لان هذه علامه ايمان. لان في بعضهم اذا سمع ذكر الله ترى ما يرتاح، ما يستانس، ما يستانس. ايش يصير في قلبه؟ يشمئز قلبه، كما قال الله عز وجل: وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالله. تجي له كذا اشمئزاز. والله بعضهم اقسم بالله انه يكون يتابع مسلسل ولا فيلم ولا اغنيه قاعد يسمعها، شويه شويه يسمع صوت اذان فجأة، يحاول باي طريقه انه ايش؟ انه ما يسمع الصوت، انه ما يسمع الاذان، يتكهرب، يشمئز قلبه والعياذ بالله. هذا لابد ينتبه، هذا قلبه مريض، لابد انه ينتبه. والله عز وجل ماذا يقول في سورة لقمان؟ ومن الناس من يشتري لهو الحديث. يشتري ايش؟ لهو الحديث. ايش هو لهو الحديث؟ ومن الناس من يشتري لهو الحديث. يشتري لهو الحديث. ما المقصود بلهو الحديث في هذه الآية؟ الأغاني، كما قال ابن مسعود رضي الله عنه وأرضاه: يشتري لهو الحديث. ليش يشتري أغاني؟ ليه؟ كمل. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. الحين اشترى الأغاني وأدمن على سماع الأغاني، أدمن ذا الحين، مدمن الأغاني في دمه، الأغاني كذا قاعدة تزن عند أذنه. إيش النتيجة؟ إيش العقوبة؟ وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم، فبشره بعذاب أليم. والله بعض الشباب اتصل علي وأكثر من شاب يقول: والله إني أسمع الأذان، أسمع الأذان ونفسي أروح أصلي نفسي، لكن أحس بثقل غير طبيعي، في شيء يردني، في شيء قاعد يردني، أبغى أروح أصلي بس في شيء يردني. ليه؟ لأنك اشتريت الأغاني هذه وقدمتها على كلام الله وعلى طاعة الله، فلعبت فيك، لعبت فيك وعرقلتك عن ذكر الله وعن طاعة الله. بعض الشباب يقول لك أغاني، أنا بس مشكلتي أغاني بس، هذه مشكلة، هذه مشكلة. شوف،
من بداية شراء الأغاني وشراء له الحديث. شوف الآيتين إيش النهاية، بالله يعيدها علينا يا شيخ. ومن الناس من يشتري لهو الحديث، ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم، ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها، كأن في أذنيه وقرا، فبشره بعذاب أليم. الأغاني هذه عرقلت كثير من الشباب عن المساجد، خلت بعض الشباب خطوته ثقيلة للمسجد، خلت بعض الشباب يحب القرآن، لكن إذا جاء يفتح المصحف يبغى يقرأ قرآن، أقسم بالله بعض الشباب يقول والله العظيم بالقوة أقرأ صفحة. ليه تدري ليه؟ الشيطان لاعب فيك، كلام الشيطان وألحان الشيطان ومزامير إبليس لاعبة فيك. تمسك المصحف تبغى تقرأ بالقوة تكمل صفحة. بالله مو حال بعض الشباب، والله العظيم حال بعض الشباب هذا هو، انه يبغى يقرأ قرآن مو قادر، يبغى يروح للمسجد يقول لك يا اخي والله ما ادري ايش اللي ردني. تدري ايش اللي ردك؟ هذه البلاوي، هذه الاغاني. وثاني شيء هذه الاغاني بريد الزنا. ما معنى بريد الزنا؟ ما معنى بريد الزنا؟ بداية الزنا، بداية سماع الألحان والأغاني طريق وبداية للزنا. لأنها تتكلم عن إيش؟ تتكلم عن إيش؟ تتكلم عن قيم، عن مبادئ، تتكلم عن طاعات، تتكلم عن بر، عن إحسان. هذا بدايتها إيش؟ بدايتها إيش؟ بدايتها من الكلام الوسخ ذا اللي خلى بعض الشباب الآن يتربى على الميوعة، وأصبح عندنا الآن جيل نسأل الله السلامة.